السفاح المتسلسل تيد باندي، القاتل الذي اشتهر في جميع أنحاء أمريكا في سبعينيات القرن الماضي، والذي اعترف بقتل 30 شابة في جميع أنحاء البلاد، ولكن المحققين يعتقدون أن العدد أكثر من ذلك بكثير. بدأت رحلة القتل عند باندي بعد حصوله على درجة البكالوريوس من جامعة واشنطن في عام 1972، وأول ضحاياه كانت الشابة كارين سباركس والبالغة من العمر 18 عاما، حيث تعرضت الطالبة في جامعة واشنطن لهجوم أثناء نومها في 4 يناير 74 بعد أن تسلل إلى غرفة نومها في القبو. اعتدى باندي على سباركس بعصا معدنية لكنها نجت، وتعرضت لأضرار دائمة في المخ والسمع، كما عانت من تمزق في الأمعاء، وخضعت لاحقا لعدة عمليات لإصلاح ما تضرر، كما استيقظت دون ذاكرة لهجومها الوحشي. أما الضحية التالية لباندي فكانت ليندا آن هيلي، والبالغة من العمر 21 عاما. كانت هيلي طالبة في جامعة واشنطن، واختفت في فبراير من عام 74. عثرت الشرطة على دماء في غرفة هيلي، وبعد 3 أيام من اختطافها اتصل صوت رجل بالرقم 911. أنصت بعناية، الشخص الذي هاجم تلك الفتاة في 8 من الشهر الماضي والشخص الذي أخذ ليندا هيلي هما شخص واحد، كان خارج كلا المنزلين. لم تحصل الشرطة أبدا على اسم المتصل. كان اختفاء هيلي هو أول علامة للشرطة على أن هناك شيئا شريرا يحدث، وبعد 14 شهرا من اختفائها عثر على جمجمتها وعظام فكها على جبل تايلور، على بعد حوالي ساعة بالسيارة من منزلها. الضحية الثالثة كانت دونا جيل مينسون، البالغة من العمر 19 عاما، طالبة في كلية إيفرجين الجنوبية من سياتل. اختفت في مارس عام 74 وهي في طريقها إلى الحرم الجامعي. لم يتم العثور على جثتها أبدا، ولكن ادعى باندي في وقت لاحق أنه أحرق جمجمتها في مدفأة صديقته إليزابيث كلوبفر. وأما الشابة سوزان إيلين رانكورت، والتي تبلغ من العمر 18 عاما، فقد اختفت في كلية ولاية واشنطن المركزية شرق سياتل في أبريل عام 74، حيث كان آخر ظهور لها في تمام الساعة 8 مساء في 17 من أبريل، ولم يرها أحد بعد اجتماعها بزميلاتها. أثار اختفاؤها بحثا ضخما دون نتائج، ولكن تذكر الطلاب شيئا مخيفا من ليلة اختفاء رانكورت بعد تزايد الأدلة على أن رانكورت كانت ربما إحدى ضحايا تيد باندي، حيث قيل أنها شوهدت تتحدث مع رجل في ذراعه جبيرة. وأما روبرتا كاثلين باركس فكانت أول ضحية معروفة لتيد باندي في ولاية أوريغون. اختفت الطالبة في مكان ما بين غرفتها في جامعة ولاية أوريغون ومقهى حيث كانت تنتظرها صديقاتها في مايو عام 74. اكتشف المحققون لاحقا جمجمتها بين العديد من الجماجم الأخرى في جبل تايلور في واشنطن. الغريب في معظم جرائم باندي أن الفتيات يتم اختطافهن من منازلهن الآمنة، أما البعض الآخر فيتم ضربهن في وضح النهار لدى محاولتهن مساعدة باندي في التقاط مفاتيحه أو كتبه بحجة أن يده مكسورة. فحينما تنحني الفتاة تكون في موقف ضعيف ليقوم باندي بضربها على رأسها وإفقادها الوعي، ومن ثم نقلها إلى سيارته. وفي يونيو 74 هاجم المجرم مرتين، وأظهرت التفاصيل التي جمعتها الشرطة تشابها بارزا. رجل يظهر بإعاقة ما يطلب المساعدة. رأى الشهود بريندا بول البالغة من العمر 22 عاما في الساعة 2 صباحا خارج حانة أفلام جنوب سياتل تتحدث إلى رجل يضع جبيرة في ذراعه. وذكر آخرون رجلا على عكازات مع حقيبة يدوية بالقرب من جامعة واشنطن ليلة اختفاء جورجان هوكنز. استغرق الأمر وقتا لشرطة سياتل لإقامة الصلة بين هذا الغريب المعوق واختفاء نساء في إلينسبرغ، حيث اختفت سوزان رانكورت قبل شهرين. هناك حيث لاحظ الشهود رجلا يحاول حمل كومة من الكتب ويضع جبيرة.
زادت قائمة ضحايا تيد باندي مرة أخرى في يوليو 74 بجريمتي قتل جانيس أوت ودينيس ناسلند. اختطف باندي كلتا السيدتين في نفس اليوم في إيساكوا على بعد حوالي 20 دقيقة بالسيارة شرق سياتل، وقد رأت امرأة ما حصل حيث كانت موجودة بالقرب منهم عند اختطافهما. أصبح لدى الشرطة أخيرا شيئا ملموسا، حيث وصفت المرأة الرجل بأن لديه شعرا أشقرا يميل إلى البني ووزنه حوالي 70 كيلوغراما، وكانت لديه سيارة فولكس فاجن بورش. وأما تيد باندي كان يعمل في سياتل، وكانت الشرطة هناك ترغب بترشيحه ليكون مديرا للجنة استشارية للوقاية من الجرائم في سياتل. بعد قبول تيد في جامعة بوتا كطالب قانون، وصل باندي إلى مدينة سولت لاك سيتي في أغسطس 74. لم يستغرق وقتا طويلا حتى استأنف عاداته القديمة. استمرت هجمات باندي في أكتوبر 74، حيث اختفت نانسي ويلكوكس التي تبلغ من العمر 16 عاما، واعتقد الشهود لاحقا أنهم رأوها تصعد في سيارة فولكس فاجن وكانت تبدو كأنها ثملة، ولم يعرفوا أنها كانت مغمى عليها نتيجة ضربة تيد لها. وبعد أسبوع واحد اختفت ميليسا آن سميث البالغة من العمر 17 عاما، ابنة رئيس شرطة، وعثر على جثتها بعد 9 أيام في سوميت بارك في جبال شرق مدينة سولت لايك. وأما الناجية الوحيدة من تيد باندي والتي ظهرت على العلن في محاكمة المجرم السفاح فكانت كارول دارونج. وقتها تنكر باندي كضابط شرطة باسم روزلاند، واقترب من كارول دارونج في فاشن بلاس مول في موراي، وقال للفتاة البالغة من العمر 18 عاما إن سيارتها تعرضت للسرقة وأنها تحتاج إلى الذهاب إلى مركز الشرطة. وثقت دارونج في قصته وصعدت بحب إلى سيارته، لكنها لاحظت سريعا شيئا خاطئا، لم يقود السيارة نحو مركز الشرطة. وعلى الرغم من أنه تمكن من إجبارها على وضع يدها في قيود اليد وتهديدها بمسدس، نجحت دارونج في الخروج من السيارة وركله والهروب بأعجوبة. وجدت المساعدة من زوجين كانا يقودان في القرب، وأحضروها مضطربة إلى مركز الشرطة، لكنها لم تستطع أن تجد وجه روزلاند في أي من صور الشرطة. بضع ساعات لاحقا اقترب باندي من ديبي كنت البالغة من العمر 17 عاما. هذه المرة نجح في اختطاف الشابة، وعلى الرغم من اختطاف باندي وقتل كنت، ترك باندي خلفه مؤشرا في موقف السيارات، مفتاح يطابق قيود اليد التي هربت بها دارونج في وقت سابق ذلك اليوم. وجريمة جديدة، حيث قتل تيد باندي كارين كامبل 23 عاما أثناء قضاء عطلة نهاية الأسبوع مع خطيبها في أسبن كولورادو. وتبع الجريمة جريمتي قتل في كولورادو في أبريل 75. كانت ضحاياه جولي كانينغهام البالغة من العمر 26 عاما ودينيس أوليفرسون البالغة 24 عاما. وفي أغسطس عام 75 ألقت الشرطة أخيرا القبض على باندي. اكتشفت الشرطة أقنعة وأصفادا وأسلحة ثقيلة في سيارة باندي خلال توقف مروري عادي، ورغم الشك وعدم وجود دليل قاموا باحتجازه تحت المراقبة. تعقبوا سيارة باندي فولكس فاجن والتي باعها لصبي مراهق، ووجدوا دليلا ماديا يربطه بعدة نساء مفقودات. ثم تعرفت ضحيته الهاربة كارول دارونج عليه من بين مجموعة من الرجال في 2 أكتوبر. وأما الأحداث التي تلت ذلك كانت تقريبا لا تصدق. حكم على باندي بخطف دارونج وأدين في يونيو عام 76، وكانت الشرطة تحضر لأدلة ضخمة لربطه باختفاء الفتيات، لكن باندي هرب بعد عام واحد بالقفز من نافذة في المحكمة من الطابق الثاني، وأعيد القبض عليه بعد 6 أيام، ثم هرب من السجن بحفر فتحة في السقف في 30 ديسمبر 77. وبعد وصوله إلى فلوريدا ارتكب باندي جريمته الأكثر عنفا حتى الآن.
اقتحم منزل فتيات جامعة تابع لجامعة فلوريدا، حيث كانت عدة طالبات صغيرات ينمن في ساعات الفجر في يناير. وفي أقل من 15 دقيقة حول باندي منزل الفتيات إلى جحيم حقيقي. دخل غرفة مارغريت بومان التي تبلغ من العمر 21 عاما وضربها حتى الموت بقطعة خشب، ثم انتقل إلى غرفة ليزا ليفي والتي تبلغ من العمر 20 عاما، ضربها، شنقها وقطع أحد أعضائها. ومن ثم توجه باندي لمهاجمة زميلات سكن بومان وليفي، كارين شاندلر وكاثي كلاينر. كان باندي على وشك أن يضيفهن إلى قائمته من الضحايا، لولا أن أضواء السيارة توهجت خلال نوافذ بيت الفتيات. كانت زميلتهن نيتا نيري قد وصلت للتو إلى المنزل، وقد شهدت تيري لاحقا ضد باندي. وأثناء هروب باندي من رجال الشرطة قتل ضحيته الأخيرة، وهي الفتاة البالغة من العمر 12 عاما كيمبرلي ليتش. اختطف ليتش حول مدرستها في ليك سيتي فلوريدا في 9 من فبراير 78. بعد شهرين عثر على جثتها على بعد 35 ميلا في مزرعة للخنازير. تم القبض على باندي بالصدفة البحتة. لاحظ ضابط الشرطة باندي وهو يقود سيارته بشكل غير منتظم في 15 من فبراير وأوقفه ليكتشف أن سيارته فولكس فاجن بيتل مسروقة، والأهم من ذلك وجد أيضا أن باندي كان بحوزته بطاقات هوية لعدة نساء. هذه كانت نهاية تيد باندي والتي أدت إلى اعتقاله وإدانته. حكم عليه بالإعدام 3 مرات، حيث تم تنفيذ حكم الإعدام على تيد باندي بالكرسي الكهربائي عام 89. أعزائنا المتابعين، كان معكم في التعليق الصوتي سامر يونس. تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.